واش عطاوها؟ الملحة منك بصح تروح. قول برك قول. يا ترى راك مدخل 1 مليار اورو من البالو، يزيدوا يعطوك المنحة تاع هذا ما مزالك تروح تضيق على الزوالي تاع. اسمع يا ودي دير ال dossier تاع. دير dossier، دير تاخذ راي. وانت كش ما درتها؟ ما حبيتش ندير، خفت ينحوا لي 500 الف اورو دير. تاخذ راي، دير dossier والله. ممكن كي يعطوك انت بالك يعطوني انا حتى. ورانا لعبنا بكري في الريال مدريد و به الواحد الحريف في ذاك السطاد طالع حابط، هاو طاح على كرشو، طاح على راسه، طاح على كاش ما يعطونا، كاش ما يمدونا كاش. بصح اسمح لي، راك طحت واحد الخطرة على دقدوقتك. ما تفكرنيش يا ودي، ما تفكرنيش، راني تفلعصت يا ودي. تلقى التراب وانت في دغدوغتك يا ودي يا ودي. اسمع، دير dossier تاع البطاله، دير dossier تاع المنحة هاديرها تلول وانا سهل. يا تلقى ديرها ديرها. تلول ديرها. مين راك خايف زعما؟ شني خايف ينحوا لك 50 000 اورو؟ ما تاعك. مش هكذاك، دير انت يا خويا، ندير انا نجي بعدك. اسمع، شوف، روح سقسينا في وكالة التشغيل. ها سقسيت يا. اخي عندك بن اختك هذاك اللي يخدم ثما وقيل. يا بطل. ها مالا شوف، مالا نسقسوا هذو ال génération جدد هذو تاع محرز وابراهيمي، لا كون راكش ما يكون عندهم خبر، انا جاب يا ربي يكون عندهم خبر راه. اسمع، اللي فات وقته ويطمع في وقت الناس. هذاك الحق. كبرنا صح. كبرنا. انا راني نونطريني انا. يا ودي روح عيش حياتك، تمزت لاصق في البالو. يا ودي انا والله عندي واحد ال vice في البالو، حق راك تعرف، قلت انا ندير dossier تاع مدرب ونلوحوا في ال bureau main d'œuvre، ولا كون راهم يعطونا هاد 13. اللي ما شبع من القصعه ما يشبع من الهيسه. ولا نقول l'entraîneur بكري يشفالك محروق على l'entraîneur. ايه. تشفى البيلونتيات ها. لا تفكر فيا في ذاك النهار. يا لا. ودي نهار انا قاعد نخزر في ضربة ترجيحة، قلت انا هذو قا نكملهم ندي l'entraîneur. ايه يا ودي قبضتني الهزاطه، ما نكذبش عليك. c'est normal، ها راه مش سهلة ضربة ترجيحة، تعود تقول من هذه منها نزيد كاع نسدد بالونه ولا العشي مسبوب ولا يسبوا فيا القاشي انا، ولا تعود تقول كون قدر ال dossier تاع بطال، فاهم، ولا هذا الخبط هذا تاع البالو. ما نكذبش عليك، انا 500 اورو هذه كل شهر ما كفتنيش. يا ايش كيفاه؟ علاه قلت لك انا روح دير dossier وكش ما راهم يعطوك ان شاء الله، ولا بالك نربحوا على جرتك يا سيدي. قول لي ال dossier تاعكم تاع ثم في البرازيل وش يدوموندو فيه؟ بريزيل، قال لك لازم تزونغلاجي بالبالو 1000 خطره قبل ولا. احنا قالوا لنا 3000. قال لك في مصر دار لهم 7000، قال لك لازم تعود ماركي 5000 بيت. قول الجماعة يسلفوا لك شوية بيوت. من راح طيح ب 5000 بيت؟ انا المهم بيوتي وبيوتك وبيوت روبرتو كارلوس وما تسلكش. اسمع ولا قصير، اروح نكوتيزو نماركو كاع مع بعضنا وخلاص. اسمع، تجي تشوف الواقع والله هذيك 13 من تقاسموها احنا ثلاثة والله. وقداه طيح لنا الواحد؟ شحال تجينا هكذاك؟ لا تجيك في trimestre تاع تريسيتي ولا. اسمع، خلي الزوالي في قرضوي ها. احنا شقينا بكري بكرعينا ودرنا صوارد بكري. الحمد لله. وهذه المنحة راها البطالين. ايه يا جماعة رانا غنقصروا. ايه رانا نقصروا برك، راك تعرف هذه المنحة هذه كاين اللي يهز بها الدواء، ضمان الاجتماعي، l'assurance مليحة. تعاون بها وحده ولا واحد مخلوق هكذا يصرف شوية على وليداته. وان شاء الله يديبانو حتى نلقاو خديمه. ان شاء الله ربي.